نسمع كلمة فلسطين نتقلق. قسما بالله غير اللي حاب مصلحته يروح مع اسرائيل. الامارات، لما نشوف الوضع تاع الامارات منذ التطبيع، شراكات اقتصادية مع شركات اسرائيليه، تطور في المجال تاع الاستخبارات، لا حتى جيراننا في المغرب، يعني اكثر منظومات الاسلحة تطورا في العالم داوها، الانظمة تاع بيغاسوس ومنا باه يتجسسوا على دول العالم ويجيبوا مصالح لبلادهم. حنا واش ربحنا من فلسطين الشهداء هذه؟ ما فهمتش. ما ربحناها دنيا ما ربحناها اخره. اذا ظن باللي ربي سبحانه راح يجازيك لانك تساند في فلسطين، du moment que اسرائيل ما تقصفش القدس، خلاص، واش قلقني انا؟ معليش نبقاو مع فلسطين الشهداء والشعب الجزائري يموت بالجوع وما كان حتى مشكل يا اخي. هذا ما كان، ما عليناش.